إيه طبعا انا كاتبه لكم 30 درس سنه. مهم قوي. اوعى تثقوا في حد، معلش يعني، لا تثق في مخلوق، معلش، حذر ولا تخون يا عم. احنا النهارده حبايب ومع بعض وقلبنا على قلب بعض، تلاقي بكره بقى ايه اللي حصل، قلبنا على بعض. لو هو ندل بقى يروح يفضحك بقى ويتكلم عنك بقى، وانا طبيعي كتوبه جدا يعني، ولو اتكلمت بيبقى جوايا هدف، انا بتكلم عشان عايزه اوصل حاجه معينه للي قدامي، لكن مش بتكلم عشان انا بفضفض وكده يعني. ما تثقش في مخلوق، ويوم ما تتكلم وتثق حضر نفسك ان ممكن اللي قدامك ده في يوم من الايام يستغل اللي انت قلته ده من باب الثقه، فلازم تكون مستعد للحظه اللي هيغدر فيك فيها. فلو انت والله بقى مستعد وعندك القدره، ثق. اتفقنا؟ الفلوس، بصوا اللي بتكلمكوا دي مسرفه بهبل، اللي هو انا يعني عمري ما عرفت قيمه الجنيه، لان انا اتعلمت في بيت، يعني انا عشت في بيت بابا وماما الله يرحمهم، وانا كنت البنت المدلله الصغيره، هي اخت اكبر مني والباقي شباب، فانا كنت دلوعه قوي، ما بفهمش حاجه بجد والله، قسما بالله العظيم، قسما بالله العظيم، لحد ما انا مخلفه بنتين، انا ما اعرفش الرغيف اللي هو بيتباع في الافران البلدي دي بكام. فمره كنت راجعه من السفر وجوزي مش معايا، ايام ما كنت متجوزه يعني، فقلت اجيب عيش لاني انا في بيت بابا كانوا هما اللي بيجيبوا كل حاجه. فواقفه في الطابور، طابور بقى، ما كانش لسه فيه العيش اللي هو البلدي الابيض ده، فبسال الستات اللي واقفين بقى لها من فضلك هو الرغيف بكام؟ بصيت لي بصه ولقيت كله اتدور وبص لي انت هتستهبلي. قسما بالله ما اعرف، قلت لهم والله العظيم ما اعرف، معلش والله كنت مسافره ما اعرفش. قالوا لي ب5 ساعات، بس ايه بقى، ما رحتش تاني. حسيت ان انا هتضرب، بس اتعلمت. ومتهيألي انا عندي فيديو كده عن الميزانيه، وفيديو ازاي تقسموا الفراخ، وفيديو ازاي بعمل مشتريات، يعني يبان ان انا ست ايه ده، ما اتعلمتوش بالسهل. انا قعدت لحد عمر 42 سنه والله العظيم ما اعرف قيمه الفلوس حتى، ولا اعرف اعدها، يعني انا اخد الفلوس احطها في جيبي لما تخلص يلا نحط تاني، لحد ما الدنيا اتغيرت وده حال الدنيا، وبقت الفلوس لازم تتعد ولازم تتحسب، وتعبت جدا عبال ما عرفت اعمل ده. يبقى ايه الدرس هنا؟ اولا اعرف قيمه الفلوس، وازاي تجيبها، وازاي تنميها، وازاي تحافظ عليها وتحطها في موضعها. على فكره في كورسات بتتاخد على ده، على ده اللي انا بقوله ده، في كورسات بتتاخد عليه والله، لاني المال والبنون زينه الحياه الدنيا. ماليش دعوه بقى بالناس البخله، معلش انا مش بتكلم على البخله، اللي ماليش دعوه بالموضوع ده. اهم درس عايزه اقوله، عايز كل حاجه تتظبط في حياتك، والله انا عليا ديون، عليا مرتبي بسيط، عندي عيال كتير، انا عندي دواء بيتجاب معرفش بايه، ودخلي صغير جدا. عارف لو انت ما معكش غير 10 جنيه طلع منه ربع جنيه، ربع جنيه تصدق، قسما بالله انت مش هتصدق الشهر عدى معاك ازاي، الديون اللي عليك ايه اللي حصل فيها، حتى الناس اللي عايزين منك الفلوس صبروا عليك ازاي. البركه اللي تتحط في الحاجه اللي انت عامل حسابك انها تخلص اسبوع تلاقيها قعدت معاك بالاسبوعين، بركه بركه بركه. تصدقوا والله، لا يعني بصوا اعملوا ده من قلبكم، اعملوا ده من قلبكم. تصدقوا. في واحده هي بسيطه جدا، هي مش متعلمه، بس مره قالت لي ايه كلمه حلوه جدا، قالت لي ان شاء الله تجيبي شبشب بلاستيك، لا مؤاخذه يعني، للجامع. ان شاء الله تجيبي، عارفين ال4 صابونات اللي بيتباعوا مع بعض، هاتي صابونه للجامع. شوفوا هي ب5 جنيه بقى ولا ب3 جنيه ولا ايه ده؟ الله، طب ماشي، انا ماشي في الشارع وشاري شويه حاجات كده، وقابلني واحده غلبانه وفلوسي خلصت، طلعي من الكيس اللي معاكي. ان شاء الله جايبه كيلو كوسه، طلعي كوسيتين على بتنجانه على فلفلايه، حطيها في كيس كده وقولي لها خدي، مش ده اللي انت قادره عليه؟ تصدقي، تصدقوا والله والله هتشوفوا بركه في الرزق غير طبيعيه. طيب كلنا بنحاول، واكيد كلنا بيقابلنا الفشل، احنا بنفشل احيانا يعني. امتى انا هسميه فشل؟ لو وقفك وكسرك وقفتي. طب امتى بيبقى هو
مش فشل، بالعكس ده هو خطوة للنجاح. انا النهاردة عملت حاجة باظت، فانا فهمت دي باظت عشان عملت لها حصل فيها كذا، تخمير زيادة مثلا، حاجة اكل يعني. مش انا فهمت ليه؟ يبقى انا لما هاجي اعملها تاني هتطلع ناجحة جدا. يبقى الفشل انا حولته لاكمال تعليم واتقان نجاح في الخطوة اللي جاية. وخدوا بالكم اوعاكي اي فشل تمر بيه تضيعيه كده. ده فرصة ان الفشل، المواقف الصعبة، تتولدي منها من جديد، تكتشفي نفسك من جديد. والله العظيم انا ما كنتش اعرف عن نفسي ده انا كده، يعني ان انا انا كنت حاجه كده برسم، اسمع موسيقى، اروح معرض رسم، يعني حاجه نيله خالص كده، بنوته كده بمعنى الكلمه. والله ما كنتش اعرف اي حاجه في الدنيا. يعني حتى يوم خطوبتي انا مش شاغلني غير شعري هيبقى ازاي، فستاني هيبقى لونه ايه، وهغيظ مين بقى بعد كنت حاجه بسيطه، لاني انا اتربيت في بيت، يعني انا ما فيش عندنا الحمد لله النوع ده من المشاكل. لكن بعد كده بقى اتعلمت. فانا عشان كده بقول لكم من بدري خدوا بالكم من كل اللي انا بقوله، لانه هيفيدكم جدا ان شاء الله. يعني اتمنى على الله. يعني ايه تاني؟ لما تيجي تتحطي في موقف صعب، موقف منيل كلنا بنتعرض لمواقف منيل اطلعي بأقل الخسائر. يعني هيحصل خسارة، اطلعي بأقل الخسائر الممكنة. اياكي تاخدي كبشة خسارة كده وتبلعيها، يعني قللي خسايرك. لازم تطلعي كسبانة، أقل شيء كسبانة احترام اللي قدامك. قللي خسايرك وإياك تطلعي خسرانة. طيب في ناس بقى غبية، وأنا بوجهها لكل واحد بيفكر بالطريقة دي. الانتقام، أنا لازم أنتقم. لا يا باشا، الانتقام ده عبارة عن إيه؟ طاقة سلبية بتاخد منك وتكسر فيك وبتبذل فيها مجهود عشان اتعلمي اللي قدامك الادب. ما يتفلق اللي انت عايز تنتقم منه، ما هو ربنا هيحاسبه. ما تسيبه يتفلق، انت تضيع وقتك وطاقتك عشان تنتقم ايه؟ الزمن كفيل. انا بالنسبه لي، انا لما حد بيعمل فيا حاجه كده انا بفوض امري لله، والزمن كفيل انه يصفي الحسابات، وحقك بيرجع لك تالت ومتلت وفوقيه 10، وتقعد كده تقول ايه سبحان الله حصل، شوف حقي جالي. طبعا مش الشماتة بقى والكلام ده، لكن الموضوع ايه؟ استنوا الطرحة تفكر. الموضوع ايه؟ انك بتشوف ربنا، ودي النقطة اللي بعد كده. شوف ربنا في كل حاجة في حياتك، كل حاجة انت بتمر بيها شوف فيها ربنا. جربت ده؟ جربت اني مثلا يجي ابنك الزيت وقع بس ما جاش عليه، انا بشوف ربنا. قاعدة معيش فلوس والاقي الرزق بيخبط عليا وفي فلوس جاتلي، والله كده اي حاجة حاجات كتير جدا. انا ما بطلش اشوف ربنا في كل حاجة طول ما انا قاعدة. هي دي يمكن طبيعة تفكيري، ان انا بشوف ربنا في كل حاجة، رحمته في كل حاجة. ده ربنا معايا، ده ايه الجمال ده بص ربنا عمل فيا ايه، وانا استاهل منه الكرم ده كله. يعني انا اقعد اقول لنفسي، يعني انا بقطع في الصلاه وانا ما بقراش قران الا فين وفين، انا استاهل من ربنا كل الكرم ده. ربنا يا سلام، ربنا حنان منان عزيز كريم بجد يعني، ولا اروع. استنوا بقى هراجع الدروس اللي انا كنت كاتباها لكم واشوف اللي انا ما قلتوش وهرجع اقول لكم. لا تتجرأ على الله. امتى بنتجرأ على ربنا؟ لما بنعمل حاجه ربنا قال لنا ما تعملوهاش، صح؟ وقمت انت وعملتها. بقى اعرف حاجه،
الحزن لما تكبر شويه وتبعد عن الموضوع ده اللي انت جرأت فيه على ربنا، الحزن والألم اللي هيقطم جواك انك في يوم من الايام تجرأت على الله، والحمد لله انه فتح لنا باب الاستغفار، الحمد لله. الحاجه كمان لا تعطي اكثر من اللازم. يعني انت دلوقتي لما تجيب كوبايه كده وتحط فيها ميه اتملت، هتحط تاني الميه هتتدلدق، هتحط تاني هتغرق الدنيا بقى وتلاقي الناس بتشتمك مع ان انت بتدي. يبقى حتى العطاء ليه سيستم، ليه سيستم. ادي العطاء بحكمه وبسخاء لكن في موضعه دون انتظار مقابل الا من رب العالمين. بصوا بقى، انا اتولدت في بيت كانوا بيعتبروني اوحش واحده في البيت شكلا يعني، وكانوا شايلينها عشان هما كانوا حلوين قوي وكانوا بيعاملوني ان يا رب يا رب دي تتجوز، مع ان انا اتخطبت عندي 20 سنه وكام شهر، كانوا محسسيني ان انا عنست يعني. كنت لسه في ثالثه جامعه يا جماعه، والله اهدوا عليا، مع اني كنت عندي يعني بتعاكس من طوب الارض والله، عايزه اقول لهم يا بابا والله الناس بتعاكسني بره، بس هم كانوا عندهم قناعه في البيت هنا ان انا ربنا يستر بقى دي ما تعودلناش. تمام. قسما بالله انا عندي ثقه في نفسي من وانا قد كده فتفوته كده، معرفش، ثقه كده بتكسر كل حاجه قدامي بطريقه مش انا شايفه كل حاجه فيا، وحتى عيوبي انا شايفاها وحباها جدا. عيوبي الشكليه انا حباها، قصيره شويه كده بعدين دي نسبه وتناسب، انا هبان ان انا قصيره لما حد اطول مني بكتير. انا حابه نفسي، يمكن سبب ثقتي في نفسي المفرطه اني انا كنت مدمنه قراءه. انا كنت بنقرا كتير جدا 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 من وانا عندي 7 سنين، وانا لسه بجمع الحروف واحوش واروح اجيب الكتاب يعني كنت بحب القراءه دي، قوتني نفسيا لدرجه ان انا لما كان حد مثلا بيقول اي كلمه المفروض بقى تكسر ثقتي في نفسي كنت بضحك واستغرب ايه ده، ازاي هم شايفين كده، مش عارفه ثقتك في نفسك. الحظ اللي هتتكسر عليه كل محاولات اللي حواليك سواء هي مقصوده او مش مقصوده، يعني ان هم يهدموك او يكمشوا ثقتك في نفسك، او يكمشوا شعورك بذاتك. الاساس انت. لو انا شوف انا عامله فيديو عن ده، لو انت زي ما انت شايف نفسك الناس هتعاملك، خد بالك من ده. والله انا شايفه نفسي ان انا قليله وفي الارض الناس كلها هتعاملني على اني لا، انا شايف نفسي باشا والناس هتعاملني على كده. زي ما بتعامل نفسك الناس بتعاملك. يعني ما تجيش واحده هي ما عندهاش ثقه في نفسها ويجي جوزها يقول لها انت شكلك وحش. طب ما هو انت مش حابه شكلك، انت منتظره جوزك يحب شكلك، انت فاهمه؟ كان ليا واحده صاحبتي قاعده جنبي في الديسك يعني في المدرسه، تخينه جدا وقصيره قوي ولابسه كمان خمار فمزود ده، ولابسه نضاره ليا بنقول عليها كعب كوبايه ومش عارف ايه. والله